وحشاني كله تمام. النهارده هنبتدي تاني نتعلم النانشاكس من اول وجديد. ازاي هنشرح ازاي تستخدم النانشاكس وايه هي النانشاكس اللي انت المفروض تجيبها. انا بستعمل الادفانسد اللي هو الحديد زي ما انتم شايفين كده. الحديد ده ادفانسد جدا زي ما كانت المره اللي فاتت، وبيتمسك ليه كذا ماسكه. الماسكه بتاعته من هنا زي ما انتم شايفين. الماسكه دي لو انت محتاج تعمل تكنيكس، دي محتاج تعمل سرعه. تمام. النهارده هنشرح البيزكس بتاعت النانشاكس تاني. هنتعلم واحده واحده ازاي نعملها، وعايزكم يا جماعه تجيبوا حاجه زي كده لانها مفيده جدا وسهله. تعمل فتنس حلو، تظبط جسمك، تظبط حاجات كتير، من غير ما انت محتاج ان انت تسترس على فتنس او تروح تعمل جيم جامد. تمام. النهارده نتعلم ازاي نعمل نانشاكس بيزكس. اوكي. بداية كده التريننج في الاول بنعمل حركه زي الدائريه بالشكل ده عشان نتعود بعد كده ازاي نقلب النانشاكس بتاعتنا. اوكي. ودي نقعد نعملها حوالي 20 مره. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ومش بعملها كده اهو. تمام. عشان دي ملهاش اي معنى. انا بثبت النانشاكس بتاعتي وابتدي اشتغل زي ما انتم شايفين حركه دائريه بالشكل ده واعد ل 20. اوكي. وبعد كده نفس الحكايه ابتدي ان انا اشتغل اعمل 20 الناحيه الثانيه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تمام. اقلب بعد كده عشان لما اجي اعمل حركه دائريه بالشكل ده يبقى انا عارف ازاي اقلب النانشاكس بتاعتي. اوكي. فدي بدايه الحركات بتاعتي في الاول. في نفس الوقت ما تستعملش الحديد، تجيب الفوم. لو انت عايز تجيب الفوم. اوكي. الحديد ده زي ما اتكلمنا ادفانس. فهنبتدي ان احنا نشتغل 20 وبعدين هنعمل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بعدين نقوم اخر واحده ال10 نقوم قلبي. تمام. دي بدايه مسكه النانشاكس. بمسكها عند التروي، مش بمسكها هنا في ظهري. مش بمسكها عند التروي. اوكي. زي ما انتم شايفين كده اهو. فهنا هتيجي بتعمل باونس اهو. بص حاطط في الجنب اهو. تعمل باونس باك وبعدين ترجع لوحدها. يعني انا ما بعملش حركه صعبه، هي بتروح ترجع لوحدها عشان بعملها عند التروي، مش بعملها ورا. لو عملتها ورا هتوجعني دماغي، فممكن تيجي بظهري تيجي. فببتدي اشتغل زي ما انتم شايفين الحركه بالشكل ده، وفي الاخر بلمها تحت دراعي. تمام. وده بدايه المسكه بتاعت النانشاكس. في اي فايت في الدنيا ببتدي امسك النانشاكس بالشكل ده وباجي بضرب بالشكل ده. دائري بلم تاني، دائري بلم تاني، دائري بلم تاني، بلم تاني كده، بلم تاني. اوكي. فدي بدايه الستانس بتاعتي. الحاجه الثانيه ما باجيش بضرب بالشكل ده فوق. لما باجي بضرب قدام. باونس زي ما انتم شايفين كده. اروح شمال، ممكن اروح يمين في النص، شمال. اعمل الحركه دي 100 مره لغايه ان انا اتعود عليها. تمام. بالشكل ده 100 مره. بعد كده نتعلم ازاي ان احنا نمسك النانشاكس بالشكل ده عشان نقلبها الناحيه الثانيه ونمسكها ونبتدي ان احنا نشتغل بيها بالشكل ده. فزي ما انتم شايفين كده معانا. اوكي. انا بتعلم ببتدي في البدايه بتاعتي زي ما احنا اتعلمنا. انا بعمل الحركه الدائريه بتاعتي. اوكي. عشان الم بيها. بطلع بقوم لامم بيها. اوكي. بنزل وبطلع، بنزل ولف وارجع، انزل ولف وارجع.
انزل والف وارجع، انزل الف وارجع. هنكرر دي 20 مره. 1 2 2 2 2 وهكذا لغايه لما تتقنها صح. شمال ويمين بالشكل ده، بالشكل ده. تمام؟ لان احنا بعد كده نتعلم ازاي ان احنا نستخدم دراعاتنا الاثنين في النون شوكس. نبتدي نشتغل النون شوكس بالاثنين زي ما انتم شايفين كده اهو. اوكي، باونس باونس عند التراي، باونس عند التراي. اوكي، باونس عند التراي. تاني حاجه يا جماعه الحركات اللي هي البهلوانيه بقى، اللي هي فاهم اوف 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 اوف، والناس اللي هي ايه بتاعت النينجا تيرتلز والكلام ده كله. الكلام ده مش هيفيدك، مش هيفيدك في اي فايت. وناس كتير قوي بتعمله وفي الاخر تيجي في لحظه الفايت بتاعتك ما بتبقاش ريل فايت، بيبقى مهرجان، واخد بالك؟ وممكن يتاخد منك نون شوكس وتتضرب علقه زي الفل. فاحنا مش عايزين نتضرب، احنا جايين ندافع عن نفسنا. النون شوكس دي اسهل سلاح ممكن تستخدمه ان انت تدافع عن نفسك ضد اي حد. لو انت اتعلمت ازاي تعمل البيزك صح هتقدر تشتغل اي حاجه وتعمل اي حاجه، ومش محتاج ان انت تعمل الحركات البهلوانيه الا بعد كده في الادفانس ليفل. والادفانس ليفل دي بتاخد مراحل، ولكن ممكن تتعلمها بسرعه طالما اتعلمت واتقنت البيزكس اللي احنا بنقولها النهارده. تاني حاجه يا جماعه الحركه بتاعتنا ان احنا بنشوط قدام زي ما انتم شايفين كده. ما بروحش افرد نفسي واعمل كده اهو، لا، بالنص عندي بروح جاي كده اهو، انا ايدي دراعي ثابته واشتغل كده، واشتغل فوق، واشتغل فوق، واشتغل في النص، واشتغل تحت. اوكي، بحيث ان انا بقدر ان انا لو حد جه عليا بقوم لايشه كده بالشكل ده، اضرب جامد. اوكي، بضغط جامد. دي برضه هنعملها 50 مره عشان نقدر ان احنا نتعود عليها. شمال ويمين، شمال ويمين، شمال ويمين. اوكي، مره بالشمال، مره باليمين، مره بالشمال، مره باليمين، عشان تقدر ان انت تتعود عليها وتشتغل عليها بسرعه. اوكي، وعشان بعد كده بنستخدم اثنين نون شوكس نعرف ازاي ان احنا نشتغل. واهم حاجه يا جماعه ان انت تعرف ان الفورس بتاعت العظمه بتاعت النون شوكس او السلاح نفسه، الفورس بتاعته بتيجي هنا. تمام؟ مش بتيجي هنا، بتيجي من الارض بتمتد لجسمك، بتطلع في السلاح، بتيجي في الاخر هنا خالص. هي دي الحته المركز بتاعتك اللي بتضرب بيه، مش هنا. اوكي، فلما بتيجي في الفايت وانت داخل اوكي بتضرب بالشكل ده، ولازم تسمع صوتها كده. السناب بتاعتك اللي انت بتسمعها في النون شوكس زي السناب بتاعت البوكسينج، الجاب بتاعتك. اوكي، نفس الفكره، هو ده اتقان ان انت تمسك النون شوكس. لو ما عملتش كده يبقى انت بتلعب اي لعبه ثانيه غير النون شوكس. تمام؟ ولو انت اتعلمت البيزك اللي احنا بنعملها دلوقتي دي هتبقى سهل عليك جدا ان انت تشتغل بعد كده على اي ادفانس ليفل واي بروجرام تاني. المهم ان انت تتعلم البيزكس. اوكي، فهنشتغل تاني على البيزكس. 1 2 3 دائريه، ارجع تراي. 1 2 3 دائريه، وارجع على تراي واضرب. 1 2 3 دائريه، وارجع على التراي. اوكي، تمام. الحركه الثانيه يا جماعه ان احنا ازاي نمسك النون شوكس في لحظه الضرب او لحظه الفايت. اوكي، حاجه من الاثنين، يا اما بمسكها بالشكل ده واخش على طول، يا اما بمسكها من تحت دراعاتي زي ما علمتكم، يعني احنا بنمسك بالشكل ده. اوكي،
وبنيجي نضرب نطلع وناخدها تاني، نطلع وناخدها تاني، نطلع وناخدها تاني، نطلع وناخدها. انا مش عايز بقى ايه حركات اللي هي كده اهو اللي هي فوق، لا دي مش صح، دي مش صح. الصح ان انت بتضرب قدام تاخدها، تضرب قدام تاخدها زي ما انتم شايفين كده، ولو وقعت تكررها لان ده حديد فممكن يتزحلق، فان انت بتتقن ان انت تاخده تحت دراعك ده بيبقى صعب شويه، غير النون شوكس الفوم او نون شوكس الخشب ممكن تتلم بسرعه، لكن الحديد ممكن ان هي تقع منك، فلازم تتقن ان انت كل مره تبقى دماغك سريعه وتقدر تلم النون شوكس تحت دراعك. اوكي بالشكل ده 1 2 3 4 5 6 وقعت مني 1 2 3 4 5 6 7 وقعت مني 1 2 وهكذا. تفضل ان انت تتمرن عليها بالشكل ده لغايه ما تجيب اول 10 مظبوطين، بعد كده هتبقى معاك سهله جدا. تمام؟ ارجو ان الحلقه دي تكون بسيطه سهله ولذيذه في الاول، بعد كده هنتعلم الحاجات التانيه، هنتعلم ازاي ان احنا نلف النون شوكس بتاعتنا بالشكل ده وناخدها تحت بطننا، برضو هنتعلم حاجات تانيه اسرع بس مع الوقت. فلو عجبتكم الحلقه دي يا جماعه يعني اتبسطوا بيها، ولا تعملوا فولو ولا تعملوا اي حاجه، اتبسطوا بيها هتعجبكم، وانزلوا اشتروا نون شوكس هتتبسطوا بيها جدا. اوكي يلا سلام.